السلام عليكم. ومثل ما قلت لكم، وفعلا صارت وسووها بالناس المتظاهرين وسووها بي، حجز سيارتي من قبل قائد قوات فرقة 11 وحجزي اني، وهسه منع علي من ادخل للمتظاهرة ويا المتظاهرين، وقالوا لي منع باتا وحجز من ساعة تقريبا 3، وهسه رجعت والسيارة حاجيها، قال من تكمل المظاهرة ب 12 تجي تستلمها. يعني معقولة؟ هذا القائد الجيش فرقة السادسة، وخلينا نشوف شنو الإجراءات اللي راح تكون بحقه. واني مصطفى الحجي ويعرفني كل الزين، ومنع سوالي، وهاي نتيجتها، ولا اصلاحات ولا خدمات، ويبقى هذا حال العراق وحال العراقيين، ومع الاسف نقول عليهم. واطلع واظل اطلع مظاهرات ويا متظاهرين اخوتنا، وان شاء الله نقضي عليهم. نعم، ويعني مصطفى الحجي خلي يشوفون ويسمعون العالم كله بجمع، ويقول لك ليش تبقى بالعراق وليش ما تهاجر وش عندك باقي، لا نفع ولا دفع. وهاي احنا لا نفع ولا دفع بالعراق، ولحد الان يحاربونا احنا المتظاهرين. نعم، وهسه رايح اني متوكل وارجع ب 12 استلم سيارتي، وهسه لا عندي هوية ولا كل شيء، كله حجز ما بيها، وقوه هسه طلعت والحمد لله. نعم.